لك الحمد يا الله عدد ما علمنا من نعمك وما لم نعلم، وأقصى ما أبصرنا منها وما لم نبصر، ومنتهى ما سمعنا منها وما لم نسمع، وغاية ما فهمنا منها وما لم نفهم. توكلنا عليك في كل أمرنا، ولينا أنت يا الله وحسبنا، في سرنا وجهرنا، في حضرنا وسفرنا، فيما سرنا وفيما ضرنا. فتقبلنا يا مولانا بقبول حسن، وأنزلنا المنزل الطيب المبارك في كل ما أخذنا وما تركنا. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا ذا الجلال والإكرام، اللهم بارك في بلدنا الطيب عمان، وارزق أهله من الثمرات والجنان، واجعله مرتع خيراتك الحسان، واكتب له المنعة والأمان، والسلامة والاطمئنان مدى الأزمان. يا لطيف يا منان، يا ذا الجلال والإكرام، اللهم اجز سلطاننا بخير ما أنفق من اجتهاد، وبخير ما أحسن من تدبير، وبخير ما أصلح من الأمور، وبخير ما قدم ونوى في حق القيام بشؤون البلاد والعباد. اللهم أدم لنا سلطاننا قابوس في صحة وسلام وسعادة. اللهم بارك عمره في عافية، واجعل رايته عالية، وارزقه نعماءك ظاهرة وباطنة. يا ذا الجلال والإكرام والمنن العظام والعزة التي لا ترام، اللهم أيد به الحق وبالحق أيده، وأرشده إلى الخير وبالخير أرشده، واكتب له التوفيق وبالتوفيق سدده، واسند به العدل وبالعدل فاسند. يا رب العالمين ومولى العباد المخلصين، يا الله يا ذا الجلال والإكرام.